تشبه طعم التونة. تونة؟ نفس الشيء. وانتظروا الفيديو الجاي اللي هسه حنبدي بيه مال بنما. بنما. بالما. بالما. عمار دائما مصحح اللغوي مالتي. طبعا بالما معناته نخلة، اذا تشوفون ورايك هواي نخل. طبعا هاي ورانا كاتدرائية لاسيو. هي عبارة عن كنيسة رومانية كاثوليكية مدرجة بلائحة التراث العالمي، وهي طبعا دائما أصول الشغلات هي عبارة عن كانت مسجد بناء اسمه حبش بن عبد الله الصنعالي، ومثل ما تشوفوا هاي الشيء روعة. طبعا ويا الجو والمكان كلش حلو. شوفوا هذا العازف هنا دا يعزف، وبذكر الموسيقى هنا ينظمون احتفال اسمه شوبان للموسيقى الكلاسيكية كل سنة. عمار يصعد درجة أنا ما أقدر. طبعا هنا بالساحة لقينا هذا فنان يكتب رسام بشكل كلش حلو. هذا شكل الحصن القديم مال المدينة. شوفوا كلها أبواب قديمة ما شاء الله، منارات. خلينا نتمنى أمنية للسنة الجديدة. هنا كلهم قاعدين باعين متجولين بالمكان. طبعا هنا بمايوركا وبالعاصمة عدة نشاطات الواحد يقدر يسويها، يقدر يستأجر قارب أو يستأجر بايسكل أو حتى العربات مال الخيول، بس أحلى شيء المشي، وإحنا من مشجعين رياضة المشي. طبعا هاي من المدخل مال القلعة، اللي يريد يدخل القلعة التيكت مالتها ب7 يورو اليوم. طبعا استمرت محاولاتي إنه أقرأ لكم اسم القلعة، بس 3 مرات محاولات غلط، فهي هنا واضحة أن تقروها. أكفت شغلات. طبعا الشيء المهم اللي لازم نذكره انه مايوركا بيها 2 من الاوديه، واحد اسمه موسى والاخر اسمه سوير، وبيها العديد من يعني المواد الخام مثل الحديد، مثل مقالع الرخام. والشيء الاخر اللي تمتاز به انه هي تصنع يعني النسيج الصوفي وتربي دودة القز على مود تسوي منتجات. والعاصمة مالتها هي مكان يعني كلش مركز للمودة والقصات والشغلات الجديدة بالمودة الملابس. هذا اعتقد المكان كان مال حراسة قبل، بس اكيد الحارس مو طولك لانه المكان كلش شباب ناصي. طبعا هنا لقينا ماي بس مو للشرب، لانه حاطين هنا انه مو للشرب، بس شيء حلو. انا اهمية شفت السياح بريطانيين مو بس المان، توقعت انا بس المان هنا. طبعا يشتهر المطبخ المايوركي بالاكلات البحريه. لا تنسون تشتركون بالقناه، اشتركوا بالقناه وسووا لنا لايك وسبسكرايب. طبعا هذا النصب مال بالما كاتبين اسم المدينه، ذكرنا بامستردام، واللي ما شايف فيديونا عن امستردام حنحط له الرابط هنا. طبعا من هالقد ما الجو حلو والشمس والخضار بكل مكان، الواحد يصير شاعر ومغني، بس ما حنطلع لكم من اشعارنا وغنينا، نحتفظ بيها لان صوتنا ما حلو. هاي بسوي لهم خندق هنا ورا الحصن. طبعا اول ما نزلنا المطار كانوا حاطين اعلانات انه للالمان يشتروا بيوت هنا، واحد يحط له هنا بيت وقارب غير شكل مو
مثل ما تشوفون اكو برايا ذني طواحين، هي عباره عن طواحين هوائيه ومشهوره بالمكان، واكو منها قديم واكو منها جديد. حان وقت الاستراحه. قبل الصعود الى قلعه بليفار. اليوم 30 ديسمبر وبعد يوم يعني ويخلص السنه هاي، والجو كلش حلو، درجة حرارة 16. اكو ناس لابسه تيشيرتات، اكو لابسه قماصل، بس يعني شويه بيبرود الجو، بس كلش حلو. بالله شوفوا هاي النخله شلون بيها بلح. اقول للعمار اتمنى عندي قزوه، مو هي يسموها قزوه، هاي شي يضربون بيها حصى، كان قاعد كنت امر اكلناها. هاي هنا مكتب تقدرون تأجرون بيه زورق تاخذونه. هسه قاعد نصعد نروح للقلعه، هناك قريبه قلعه مدوره. معاناة الصعود. طبعا عمار وصل وانا بعدني اعاني. بعد شويه ونوصل، ما ضل شيء. بالنسبه لي الهيل اسود. زين لحقنا على وقت الغروب، كلش حلو المنظر منه. طبعا ما اقول لكم صعدنا مئات الدرجات، مو اول درج، بس المكان صدق يستحق انه الواحد يتعب على مود يوصل له. او يجي بالسياره. هاي القلعه مبنيه بالقرن الرابع عشر من قبل جامي الثاني. طبعا لها تاريخ كبير، بالبداية كانت محل الملوك، بعدين سووها عبارة عن يعني هو بها حصن، فاستخدموها انه يسووها مكان للسجناء لمدة عدة قرون. بعد تعالوا ويانا خليني اكمل لكم قصة. دائما القلاع بالقرون الوسطى وحتى مرات هسه يحيطوها بخندق، لانه تزيد الدفاعات مالتها تصير اصعب. اكو متحف، وبهذا المتحف يحكون عن تاريخ المدينة كلها، وهسه حنراويكم من هنا مناظر جدا بانورامية من فوق. هنا منا تبين مركز المدينه القديم، هذه هي الكاتدرائيه مالتها. طبعا قلعة بليفار هي القلعة الدائرية الوحيدة بإسبانيا. طبعا النزول كلش حلو مثل العسل، مو مثل الصعود، يخطف الأنفاس. صدق ذكرني بالطفولة، انه هيك كنا بعض الاحياء ببغداد اكو شي شغلات تشبه حدايق وبها ورد جوري وقداح، شي كلش يفرح. هسه لاحظت بمايوركا انه هوايه هوتيلات معزله، اعتقد لانه قاعد يسوي لها صيانه او مو بالموسم مالتها هسه. قبل ما انسى اريد اذكركم انه هذا الفيديو هو الفيديو الثالث برحلتنا بمايوركا. شوفوا اللسته من البدايه، اول شيء جينا بالطياره، وبعدين اول شيء ثاني شيء افترينا حول الجزيره، وهاي ثالث يوم. وباكر حيكون الختاميه، طبعا كلش صاب لي الحزن من بدت الشمس تغيب حتخلص. كلش حبيت المكان، اريد ابقى هنا. راح اخليكم هنا لسته فوق، ابدوها من البدايه. هنا لاحظت شيء، دائما الباركات مال السيارات بها حمامات عامه، يقدر اي واحد يستعملها. بردت هسه الدنيا شويه، صارت تقريبا درجه حراره 12. هسه راح نروح بمركز المدينه شويه، نروح نتمشى نشوف شكو ماكو. دا اقول للعمار بقوني هنا باسبانيا، حتى لو بهذا البيت اقبل ابقى شمس وهواء نقي. هسه قاعد نصعد فوق سور المدينه، خلينا نشوف المنظر من فوق شلونه. طبعا هسه احنا صايرين هنا بالمنتصف برايا ذيك القلعه، اذا تشوفوها مضويها كنا بيها احنا قبل شويه العصر، وهنا قدامي صارت كاتدرائيه، ومن هناك اكو هي تقريبا تكمله اسوار المدينه، مكان كلش حلو. هذا هنا مركز بالما، وهذا الشارع بمطاعم من جهتين. اخذنا هنا استراحه بسيطه، لكن نلف ونكمل بعدين. يلا كنا وهسه راح ننطلق.
السجادة الحمراء بعد شو نريد أمن موجود وما فوق. طبعا هنا تلقون كل الماركات العالمية وهاي واحدة منهم. حلو واحد يفتر هيك شيء بالأزقة مال المدينة. أنا بالنسبة لي أحلى شيء أحبه هو تفتر بالمدينة من تروح له. أذكر من كنا طلاب رحنا سفرة لميلانو بحيث أخذناها شارع شارع افتريناها كلها. طبعا قاعدين نسولف انا وعمار وحكينا عن شيء انه السيارات كلها هنا طبعا اسبانيه، والشيء الاخر انه قلنا ما حد حيقدر يبوق سيارات هنا لانه وين يوديه، هي جزيره. بعدين فكرنا بعدين قلنا يجوز ياخذوها ويسووها تفسيخ ويبيعوها تفسيخ للضحك هي كانت، بس انه حلو فكرنا بهذا الموضوع. طبعا ما اعرف ليش دائما من الواحد يسافر يقوم يتذكر اكل البيت ويريد، يعني لساني مشتهيه تمن طماطه وعليه بيض عين. من يحب تمن الطماطة أنا كلش أحبه وأحب وياه بيض عين ويكون هيك الصفار مالته سائل. طبعا هاي هنا الكريسماس ماركت فيها شغلات حرف يدوية، اكو شغلات نفس اللي موجودة بألمانيا، هي تقريبا هنا النسبة كلش كبيرة يعني مسويها للألمان. لا تقريبا أكثر مكان شفت ازدحام بالمدينة. هاي بيها زقة المكان وهاي بيها ناس يمشون. هاي الجيتية تلقون محلات. هسه راجعين السيارة بعد 10 دقائق وبنوصلها. واخيرا وصلنا للفندق، يلا باكر نكمل. السباحة ماكو ما ادري فد شيء ماي هيك يصب بحيث ما اخذ الناب، كل ساعة يصب شوية ويوقف، يصب شوية ويوقف بحيث ما ادري شنو. صوته مثل صوت كأنما يذبون قنبلة مال هيروشيما يجي وبعدين ما يجي. طبعا الساعة 7 الصبح بعدها الدنيا مليلة. يلا هذا الفيديو راح يكمل، راح نبدي الفيديو الجاي اللي هو رحلة الرجعة. طبعا حنحط لكم مجموعة فيديوهات هنا من بداية الرحلة، من البداية مال مايوركا، لا تنسون تتفرجوها، روح تفرجوها، شيء كلش حلو، مكان كلش روعة، ولا تنسون تشتركون ولايكات. يلا انتظرونا بآخر مرحلة من السفر.